سابقة من نوعها. خطوبة خوتي ما عمرنا شفنا بحالها. هايها خوتي خواتاتي، المخسور كيلعب على الحبلين. المخسور من دابا هو يتاجر في الخطوبة حتى يبرد اكثر من داكشي اللي خسر. شرا جوج من الحاجة خرجوا عليه بشحال كاع، غيصور عليهم فيديوهات وفيديوهات. الثاني فيديو اخوتي خواتاتي ابرد داكشي مضوبل، ماشي غير مضوبل بالثاني والمثلث. وفين غادي الخطبة؟ غادي عند الحاج عويشه، مربيها الحاج ولا والدها الحاج، الله اعلم. هادشي ولا كيتير الشكوك خوتي خواتاتي. تبعوا لي الفيديو من الاول للاخر باش نعطيكم جميع التفاصيل. حادة جري لدارك، غيبقى يدور بيك يونس، غتلقاي با كدور. افتح البيبان اللي سديتو، سد البيبان اللي حليتو. غيلقاها فرصة. شتي البيبان اللي غوتي عليهم وحلفتي تيتسدو وحلفتي والبيبان اللي حلفتي تيتحلو، غتلقاي با كدور خرج شقلب داكشي اللي بغا هو وخلاك تما هازه جالسة كتشطحي انتي والمخسور في الليل هازين الدفوع. عليكم من الله ما تستحقون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير في تمام الصحة والعافية. اهلا وسهلا بالجميع، مرحبا بكم والف مرحبا. شكرا لكم على الحضور ديالكم، شكرا على اي حاجة درتوها من اجل هاد القناة، شكرا لكم، الله يكبر بكم، الله يحفظكم، ومرحبا بكم كاملين. خطوبه خوتي سابقه من نوعها. المخيسير خطب عويشه. فين خطبها؟ خطبها في دارهم. جاو عائلة المراة عنده للدار وخطبها، واخا، ولكن هذيك الساعة كانت تهضر بالفم. البارح عاوتاني فين منين خطبها وفين دا الخطبة؟ داها لعند دار اختو، عند دار الحاج. كاينه مناسبة عند دار الحاج، ولد اختو داير جنس الجنين، حفل جنس الجنين. كاينين طباله، كاينين العيساوه ولا ما عرفت شنو داكشي، كاينين. استغل الفرصة، اشنو ما كاين اشنو كاين، كاينين ولاد عمو، عيالات ولاد عمو، كلشي مجموع. انا ندي الخطبة. جاب داكشي من الطوموبيل ودايرين وهازينو العيالات وشطحيه ما تشطح في الزنقة، ودايرين الحيحه والشطيح والتطبال وموتوها موتو اللي دواو فيا. ويعني شوفي يا عويشه، شوفي الخطبة ديالك راه دازت في الفيديو ديال المخسور. هذيك هي الخطبة ديالك اللي كانت جاياك، مشات عند الحاج. هذا فال خير عليك غادي يكون. واش كيتصحاب لك جاية عند شي واحد اللي ما يشم غير يدو ويشبع؟ لا، راكي جاية عند المخسور، راه جيعان، راه خاصو باش يخدم، راه اي حاجة غيخدم بها. داك الصبيبيط اللي شرا لك غيخدم بها، وخدم به جوج الفيديوهات. دوك الكسيوات اللي شرا لك، دوك البيجامات اللي شرا لك، خدم بهم جوج الفيديوهات، ومازال غيزيد يخدم وغيزيد يخدم وغيزيد يخدم. هذيك الخطبة ما غتمشي لك حتى يدخل فيها اضعاف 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 مضاعفه، عاد غيجيب لك ديك الخطبة. اكيد صحاب لك سميرة غير ناضت وهربت، راه حتى كلب ما كيهرب من دار العرس. شوفوا هذه الشاري ليها، زعما بغى يبين راسو انه كريم، انه كيتهلا، انه اليوم يدو سخيه. شاري ليها الحوايج وداكشي النيت، ما نقولوش زعما لا لا لا، شرا لها داكشي زوين. ملي المخسور هادشي فيك كله، وانت كتهلا وانت كتشري وعندكم داك الذوق، امك واختك وانت ومرت ولد اختك وكلشي، وكتشري وكتعاودوا ناشطين وضاحكين وفرحانين. علاش هادشي ما كنتيش تشريه لسميره؟ كون ما توصلش معاها لهادشي اللي وصلتي ليه دابا. علاش ما كنتيش كتهلا في سميرة؟ كون ما وصلتيش هادشي اللي وصلتي ليه دابا لسميره اللي عندها معاك 4 ديال الاولاد. علاش خليتي ولادك تشتتو؟ علاش تفارقتي مع ولادك؟ كون درتي هادشي مع ولادك نهار الاول راك باقي مجموع مع ولادك. المخسور انا دابا بغات تبين لينا راسك وموتوها موتو اللي دواو فيا. الا دوينا فيك دوينا على حق، كنقولوا كلمة حق. راه هادوك الولاد جبتيهم جوج مرات، صورتي بهم فيديوهات، وما 3 المرات صورتي بهم فيديوهات مزيان، دخلتي عليهم الادسنس مزيان. وملي عرفتي راسك داكشي غيميع، ما غيبقاوش الناس يشوفوا بزاف، صافي تفكيتي، خليتيهم عاوتاني لمهم، سمحتي فيهم ودرتي العويشه، درتي ليها باش دير تاني فيلم على الخطبة، مسلسل فيه حلقات، فيديوهات وفيديوهات وفيديوهات، وعرفتي المشاهدة غتكون طالعه، وعرفتي ان الناس جريئة باغا ماشي جريئة، فضوليه، باغا تشوف وباغا تعرف. واش جمعتي وليداتك عندك وقلتي لي ما وليداتي راني غادي نمشي نتزوج نجيب مرا اخرى؟ واش هضرتي مع بنتك الكبيرة اللي ولات عارفه؟ ها؟ واش بقيتي كتجيب ولادك ولا ضحكتي عليهم وقلتي لهم دابا نجيبكم في العطلة، وشي عطله ما جيتيهم دوزوها عندك، خليتيهم مساكن، نفيتيهم ونسيتيهم، بيتي من المرة الاولى. شوفوا زعما شنو كندير مع ولادي، انا كنصور باش تسمح لك سميرة في النفقة اللي محطوطة عليك عام هادي. ملي قالت لك ما غنسمحش، خليتي ولادك لسميره ومشيتي كتقلب على وحده اخرى باش تدخل بها الادسنس. سمعي نقول لك عويشه، سمعي وحلي ودنيك مزيان مزيان. السيد باغي يخدم، والسيد باغي يتاجر، والسيد باغي يدخل الفلوس باي وجه كان، وغيجيبك يخدم بيك. راه كان كيخدم بسميره بلا سنان، وما كانش تيهمو ان الناس غيضحكوا عليه مرتو بلا سنان وهو كيدخل فلوس. راه غيخدم بيك باي طريقه كانت وباي وجه كان. شوفي الحوايج ديالك اللي شرا لك، كلشي شافهم، الناس شافوهم قبل ما تشوفيهم انتي. الحوايج اللي شرا لك اصور بهم دابا جوج الفيديوهات اللي صور بهم، يعني الادسنس كان غير صحيحتك. راه ماشي غادي يمشي يخطب ويخسر فلوس وما يدخلش، راه ما يمكنش. واستغل الحفلة ديال جنس جنين ديال ولد اختو ودخل معاه هذوك الحوايج ودار فيديو باش ما يخرجش بلا فيديو. شوفوا الفكرة اللي طاحت عليه، شوفوا الفكرة الجهنميه اللي طاحت عليه، انه ما يبقاش بلا فيديو. هو غادي معروض باغي يدوز حفل الجنس الجنين، دوزو ودار راسو اننا انا غادي بالخطبة وبالشطيح وبزغاريت وبهازين وكلشي هاز وكلشي داير، باش تعرفيه راه استغلالي، وباش تعرفيه راه انتهازي، وباش تعرفيهم راه باغيين غير الفلوس، عينهم غير في الفلوس. واش هو دارهم اللي هو ساكن فيها ما خسرش عليها الريال، طامعين في اماراتيه تجي تصلحها لهم، طامعين في اماراتيه تجي تحيد لهم الزبن قدام باب دارهم، طامعين في اماراتيه تعطيهم التعاليم من لهيه وتعطيهم وهي تقرر هما ينفذوا وتعطيهم اش يديروا. وجريها حادة وغتلقاي باك قدور وفتح البيبان اللي سديتي وسد البيبان اللي حليتي، وتما تبقاي تخابطي اشنو غديري، ما بجدك والو، لانه داك هذاك جلاك وخلى باك قدور يدير ما بغى في الدار. وجري جري جري عتقي عتقي قبل ما يفوت الفوت. المهم خوتي خواتاتي، كما شفتوا هاد خينا هذا اللي سمح في دوك الوليدات عيب وعار، ودوك الوليدات خصو ياخذ الراي ديالهم ويقولها لهم ويدخل لهم الفكرة دابا باش يقدروا يكونوا على استعداد انهم يستقبلوا واحد المراة غتكون في حياة باهم وغادي يجيو وغادي يلقاوها قدامهم في الدار وداك الشيء. ولكن هو لا، نسى الولاد ونسى كلشي، لان الولاد كيصرف عليهم، ما خصوش يجيبهم يصرف عليهم يخسر عليهم فلوس، لا خاص يكونوا واجدين جاهزين، امهم اللي تصرف عليهم وامهم اللي تخسر عليهم فلوس. هو ما خصو يخسر حتى ريال، ملي جاه داكشي كتير سمح فيهم وخلاهم لامهم، راهم عايشين مع امهم. الفيديوهات ديالهم كيصوروا فيهم كيبانوا فيهم كاملين، كيرحلوا كيقادوا فرحانين، كيغسلوا مع امهم مساعدين امهم، ما غيموتوش المخيسير. كيتك انت وكيت هذيك اللي مسكينه جاية غالطه مسكينه، شافت شنو واقع وهكاك مغمضه عينه وجاية وفرحانه. انت غتشوفي لما يزيدوك تحلبي، ما عمرك حلبتي، ايوا غتحلبي كيما حلبت سميرة. ما عمرك دخلتي البقر وطحتي، غتدخلي وطيحي كيما طاحت سميرة اللي زلقت وطاحت في كاكا ديال البقر. حاشاكم الاخوان، مازال تشوفي شنو غيديروا بك. وجدي راسك، مسكي هو التالي. ندوزو لبقينو، بقينو الكلاشات اللي خدامه، بما ان الاخرى عصراتها وما خلاتهاش تصور وما بغاش تصورها، فطلعات لينا في فيديو اليوم كتكلاشي فيه العاقه، كتقول لها بان يعني داكشي كله غير مظاهر وداكشي حياتنا العادية هي هذه كنعيشوها وحنا كنعيشوا طبيعيين، فما تديوش على الاوهام اللي كيروجوا لكم ليها وكينشروها لكم وكتم هنا وكيخرجوا على الشباب وهذه شوفي هذيك الهضرة حنا قلناها وعاود قلناها وعاود قلناها، وحنا علاش كنخرجوا نضربوها على الراس على ديك الهضرة وعلى داكشي اللي كتروج ليه للشباب والشابات ديالنا. فحنا لها بالمرصد وما غنتسناوكش تقولي لينا انتي، وانتي هذيك انتي هي المدرسة وهي التلميذة ديالك، راكي علمتيها شنو دير وعلمتيها باش تخدم، وإلا زيراتك ما خلاتكش تصوري عبرت عليك، سيري عاوديها لمخك انتي لا هي. وحنا عارفين وشتي العاقه داكشي اللي دخلاتو كله من العارض ديال امها وعلى ظهر امها وبالعقوق باش دخلاتو، والناس كلها كتعرف، فهادشي ما خافيش علينا وما خافي حتى على شي واحد، بالعهر وبداك كتنشروا لينا العهر والفسق والفجور والعقوق وهادشي كله باش كتدخلوا ديك جوج دريال. ماشي 2 دريال. ها ويلي ها ويلي حكيمة رجعي اللور، ها ويلي لا 2 دريال. هما المنظر اللي كيشدو، ما كيشدش وزير، ما كيشدش طبيب اللي قاري وشاد ديبلومات. ويلي على 2 دريال، ويلي استغفر الله العظيم، ويلي يا حكيمة قداش قلتيها. ايوا اذا انت ما بقيتي تتوزني والو، صافي تسطيتي طاح لك فريخ. المهم خوتي خواتاتي، ضاحكة معاكم، راني غير ضاحكة معاكم اخوتي. السيدة كتشد ملايين، كيشدوا الزبابه الفلوس على التفاهة وعلى نشر شي حوايج اللي كيخسروا فيه وليداتنا وبنياتنا، كيعيشوهم الوهم. وراه قالتها بقيقو، بقيقو دايرة طويجين فيه غير مطيشه، وقالت لك حقا فيه الكروفيط وفيه الفرماج، وراكم شفتوا الفرماج اللي فيه شحال. وهذه هي حياتنا الطبيعية وتنعيشوا هكا، وكنعيشوا على قد حالنا. مسكينه ما عندكش، الله يحسن العوان، مسكينه ما دخلتيش اموال طائلة من نهار اللي تشد بوكريشه، هو جاي يكمل عامين دابا، عام ونص، دخلتي فيها اموال طائلة مخبيه ومعمره ال compte ديالك، وخارجه كتضحكي على عباد الله، كتكلاشي العاقه حيت هي زيراتك، حيت العاقه زيراتك خلاتك بلا تصوار، حيت العاقه زيراتك ما بغاش تصورك في الفيديوهات ديالها، ما بغاش تبينك، ما عطاتكش فرصه، المدلوله ما قدرش تخسر عليك حتى 2 درجات، تهبط تدق عليك وتقول لك طلعي وتسالم معاك وتصالح معاك تما في دار. لا، مشيتي انت دخلتي عليها، ورغم ذلك ما قبلاتكش وما تصالحتش معاك وما هضرتش معاك وما شافتش فيك. الكاميرا كتمشي حتى لحداك وترجع بحال الله يستر كاينه شي لفعه تما، باش تعرفي العاقه علاش قاده. ومازال غتعاود لك العاقه الترابي، ومازال تسناي تيخرج بوكريشه وغتفرج عليك العاقه. ايوا تسنى يخرج بوكريشه ويدور عليك دوره ديال الكلاب، وهذيك الساعة قولي عوك عوك عباد الله، وشوفي شي حد واش غيسمعك، لانك تستحقين اكثر واكثر واكثر. كاع اللي دل بنفسه خاصو اكثر من هادشي كله. المهم خوتي خواتاتي، هذا هو الفيديو ديالي اليوم. عييت والله تعييت وحق الله، عرفتي هنا تيحرقني وحق الله. هذا هو الفيديو ديالي اليوم. عجبكم الفيديو عطونا لايك، اشتراك، تعليق، بارطاجيو الفيديو. شكرا لكم والى اللقاء، نشوفكم فيديو قادم بحول الله. ما تنساوش خوتي دعموا هذه القناة، الله يجزيكم بخير.